سلام سلام، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بيان وتكونوا بخير وتكونوا مهنيين. اليوم ان شاء الله نديرو لي فينانسيي بشوكولا. دونك يجوا تيغري الله مشتي. نشوفوا لي زانغريديون اللي عندنا. عندي 150 غرام نتاع فارينه، عندي 100 غرام نتاع لا بودر نتاع اللوز، لا بودر داموند. عندي هنايا 250 غرام نتاع بور نوازيت، ودوك نوريلكم كيفاش نتحصلوا على ان بور نوازيت. هنايا عندي 80 تقدروا تروحوا حتى ل 90 غرام نتاع شوكولا، فيرميسيل تاع شوكولا. هنايا عندي 50 غرام نتاع لا بودر دو نوازيت، تقدروا تستغناو عليها وديروا 150 غرام نتاع اللوز. هنايا عندي 230 غرام نتاع بياض البيض، 230 غرام دو بلون دوف. جاوني ابوبري واحد 8 حبات ولاد الدجاج. هنا عندي 200 غرام 200 غرام دو سكر كريستاليزي، وعندي دو لافاني. هذا واش عندي، ونبداو يلا تو دو سويت. شنو هو ان بور نوازيت؟ ان بور نوازيت ماشي حاب يقول زبده بلا نوازيت. ان بور نوازيت هو ندوبو الزبده، ومن بعد تيك كي تولي لا كولور نتاع لا نوازيت، يعني اللون قسطلي، وسورتو لو بور نخلوه يدوب ويقعد يغلي حتى يتحصل على هذاك اللون اللي قلت لكم عليه. اي سورتو يحبس من الغناء. لو بور يبدا يغني، يبدا يدندن. لو بور كومونس ا شانتي دي كي تيرمين دو شانتوني، يحبس الدندين ديالو، خلاص حب يقول تحصلنا على ان بور نوازيت. هذا هو الدندين نتاع لو بور اللي قلت لكم عليه. شوفوا راهو حبس هذيك لا كولور نتاع الزبده، شوفوا، وحبس كامل من لو بروي، من الغنى تاعو. خلاص هنايا جي ان بور نوازيت. هادو ندنيهم هكذا باش ما يجينيونيش. فوالا نبداو بياض البيض. يلا بسم الله. واش ندير لهم؟ ما نسحقوش باتور، بصح نسيي نفويتيهم هكذا بالفوي مانيوال. ما نطلعهمش اونيج، مي كوميم نفتح شويه لي زو. لا فاني، يلا بسم الله. دوك تشوفوا الكاطو تاعنا كيفاش يجي ايغي ويجي خفيف سون لوفور. دونك هاد الطريقه هادي كيفاش نديرو لي زو هي اللي تخلي لو كاطو تاعنا يجي ايغي. نزيد له هادوك 200 غرام تاع السكر، ونزيد نكمل نخبط شويه، نحس بلي السكر شويه دابني. دوكا ندير له هذاك لو بور نوازيت اللي بيان سور يكون برد، على بها درتو من قبل. دونك بسم الله ندير هذاك لو بور نوازيت، عاود نرجعو مع خوه. ودوكا ساهل ماهل ندخل كامل لي زانغريديون مع بعض. ندير لا فاني هكذا، وندير لا نوازيت، وندير اللوز، ندخلهم مع بعضهم حتى يدخلوا، ونزيد الشوكولا على فان، نزيد الفارينه سي بون. دخلت هذاك اللوز يسوب بيان، نزيد الشوكولا، راكم تشوفوا. نزيد لا فارين كامل. Je vais utiliser la maryse. ندخل هذيك لا فارين. دوك نجي نوري لكم لي مول انايا اللي عندي. راح نديرهم في المول تاع السيليكون. شوفوا ديروهم وين حبيتو، في المول تاع السيليكون، دون دوطخ مول، في ان مول فاميليال يعني كبير، ولا انديفيدوال، فريمون كيما تحبوا. دوك نجي نوري لكم لهنايا القوام اللي نتحصلوا عليه. الوغ شوفوا هذا هو القوام اللي نتحصلوا عليه، كيما تاع لي بسكوي والمسكوتشو. فوالا دوكا واش ندير، نجيب لي مول تاع السيليكون تاعي هامليك. انايا خيرت
هادو اللي فيهم هنايا ام تي ترو. حبيت كي يطيبوا ندير لهم شويه شوكولا ولا شويه تاع كراميل ولا فريمون تحبوا ولا شويه معجون. دونك خيرت هادو درت لهم يعني مول تاع سيليكون ما يلصقش مي بون لي يطمئن قلبي. زدت لهم شويه تاع زبده. انا عندي هذا وعندي اون كور. دونك ندير هادو ونجيب مغرفه ونبدا نحط في لي مول. ودوك شوفوا نجيب لكم لا كاميرا لهنايا يعني نديرهم حتى للفوق بيسك ما فيهمش تاع لوفور شيميك. دونك ما راحش يطلعوا بزاف وما راح يجوا خفاف يطلعوا مي با بوكو. دونك نعمرهم هكذا حتى للفوق. يا عمريكم يسون شتو يسون ترو بو. تقولش الواحد ياكلهم هكذا قبل ما يطيبهم. الوغ انايا قعدوا لي قعدت لي شويه لاباط. دونك درتها في هكذا في هاد لي مول. درت واحد زوج هكذا وواحد هكذا. هذا المول العجيب. فوالا دوكا كي كملتهم شعلت المول تاعي الفوغ. شعلت الفوغ تاعي على 170 درجه ولا 175 ولا حتى 180. انا شعلته من الفوق ومن التحت نديرهم يطيبوا. كي يطيبوا نرجعلكم. شوفوا هدا وين خرجتهم من الفوغ. شفتوهم كيفاش راهم هكذا شويه بومبي. واش ديروا وهما سخونين احكموا عبزوهم هكذا وما تخافوش. عبزوا هكذا بيان ما يوجعهم لا راسهم لا يشتكوا لا غيان دوتو. عبزوا باش هذاك البومبي يعاود يحبط. باش كي تحطوهم يعني تحطوا بيان هكذا. كي يبردوا شويه نجيو نديموليوهم. يسو ديمول فاسيلمون. شوفوا باسكو سيليكون وزدنا درنا لهم الزبده. الا نتوما درتو كيما انايا هكذا فيه ان بتي ترو. انا دوبت شويه شوكولا. دوك نجيب نديرها معكم. ندير لهم شويه شوكولا من الفوق. كراميل اوسي صوص كراميل روعه. يجوا مانيفيك بصوص كراميل بالمعجون تاع لي فريز اوسي مانيفيك. يعني انا نقول لكم كيف باش سيتهم انايا اللي جاوني بنان. وتشوفوا دوك نوريكم كيفاش يجوا خفاف. البنه روعه. هذاك لو بور نوازيت هذاك اللي درناه يمدلو ان غو اكسترا اوردينير. لو كان ما درناش ان بور نوازيت كان درنا زبده ذوبناها برك ودرناها تجي ريحه الزبده بزاف قاصحه تري برونونسي وتقهم كيما نقولوا حنايا. دونك يفو ان بور نوازيت. شوفوا الله الله. دوك نزيد نجيب هذوك الزوج ثلاثه بلوتو اللي درتهم هكذا سي ميو. هادو فوالا شوفوا هادو درت لهم زبده والفارينه. زيدوا اقعدوا مع خواتكم. جيت نوريهم لكم دو بلو بري. شفتوا ما شاء الله شحال شابين. ريغاردي وشوفوا الخفات تاعهم. ريغاردي اكسترا اوردينير. شوف مانيفيك. فوالا ندير لهم الشوكولا. وانا دوبت شويه شوكولا درت لها ان بو دو كريم. ودوكا هكذا بلا عقل لا نوسخهم. في شاك ترو ندير ان بو. تقدروا تاني الشوكولا فيرميسيل اللي ديروها داخل لو ميلونج تاعكم. تقدروا ما ديروش فيرميسيل. تحكموا الشوكولا تقطعوها صغيره يعني اون تابليت. تقطعوها صغيره وديروها تري بيان.
تقدروا ديروا اون كولور، تحبوش شوكولا ديروا فيرميسيل اون كولور. فريمون vous avez le choix. انا تجيني بلو فاسيل نتاع فيرميسيل، ما نقطع ما والو والريزولتا اكسلون. كوم فيرميسيل مقطعه كامل يعني على حبه، دونك تجيني بيان. الوغ جويندر لوتيل على لاغريابل، ساهل وشباب. واش نزيد؟ عاودوا جراي هذا جاي ياكل الكاطو، شافني كملتو جاي ياكلو. نديرهم شغل دوناتس هادو، ça va faire plaisir aux enfants. Chocolat et chocolat et chocolat pour les amoureux du chocolat. انا خاطيني شوكولا والله ما عندي حاجه فيها، mais je trouve que c'est joli. وهكذا نكونوا كملنا لا ريسيت تاع لي فينانسيي او شوكولا، ولا لي بوتي تيغري، ولا كيما تقول لهم اليسيا ما نيس لي بوتي تيغري. ان شاء الله يا ربي هاد لا ريسيت تكون عجبتكم، هاد الطريقه تكون عجبتكم. انا واش نقدر نقول لكم، يعني نتوما شفتوها كيفاش سهله وكيفاش درناها دقيقه. واش نقدر نقول لكم انايا البنه فريمون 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 بنان، ils sont très très bons. يقعدوا 3 ايام 4 ايام 5 ايام dans une boîte fermée. الله الله avec le thé avec القهوه بصحتكم. اذا عاودتوهم ديروا لي كومونتير، قولوا لي بلي كيفاش جاوكم. ان جيم بور لا فيديو، اشتراك القناه تاعي، ونقول لكم يعطيكم الصحه اللي كنتوا معايا. نتلاقاو في دوطخ ريسيت دوطخ فيديو، بقيكم بسلامه، ونتلاقاو ديما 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 في ساعه الخير.